درسنا لليوم أيها المبرمجون هو الدالة، تصميم دالة تعطي فرق التاريخ الأول وتاريخ البداية وتاريخ النهاية. لدينا تاريخ البداية وتاريخ النهاية، كم ساعة وكم يوم وكم دقيقة وكم ثانية فرق بين الأول والثاني. لنلاحظ أننا عند تغيير الأيام بعملية الإنتر التغيير كان أكثر من تاريخ النهاية، فإذا الآن أصبح من 1/9 إلى 12/9 11 يوم وساعة واحدة و4 دقائق و10 ثواني. ما هي هذه الدالة؟ نلاحظ إنها دالة تعمل على مراقبة ما يتم تسجيله. الآن نحن لدينا في هذه الدالة الطويلة أقسام، قسم يعالج اليوم، وقسم يعالج الساعة، وقسم يعالج دقيقة، وقسم يعالج الثواني. طبعا اليوم، فإذا نحن سوف نذهب إلى خانة A5 وخانة B5. نحن هنا في 7 خانة A7 هذه هي الدالة. نحن الآن نقف في A7 و B7. إذا كانت B7 ناقص A7 أكبر من 0، هذا دليل أنه يوجد أيام. فإذا وعندما يتحقق الشرط نأخذ الدالة INT التي تعالج الفرق بين B7 والA7 وتضيف له نص اسمه أيام. فإذا هنا نحن توصلنا. إذا عالجنا F9 هنا لنعرف النتيجة. F9 هنا ما هي نتيجتها؟ نتيجتها 0. فإذا لا يوجد أيام هنا. نلاحظ أن النتيجة الموجودة لا يوجد أيام، فإذا 0 أكبر من 0، فإذا أخذت الخانة الفارغة. لاحظ هنا لا يوجد أيام. إذا أحببنا أن نوجد أيام نغير ونسجل 4، فإذا أصبح لدينا 4 أيام. 4 بديت 14 وانتهت 15. INT هنا الفرق بين التاريخ الأول والتاريخ الثاني ماذا يعطي؟ يعطينا 1 أكبر من 0. فإذا سوف يتحقق الشرط هذا. عند تحقق هذا الشرط لاحظ أنه أعطانا رقم 1، وهذا الواحد عندما نضيفه مع النص نحصل على 1 أيام كلمة لأننا سوف نتابع بالساعات والدقائق والثواني. فإذا انتهينا من شرح السطر الأول. أما شرح السطر الثاني والثالث والرابع، إننا نستخدم دالة الساعة، وهنا نستخدم دالة الدقائق، وهنا نستخدم دالة الثواني. على نفس الفكرة نقول أن الساعة الموجودة في الخانة الأولى ناقص الخانة الثانية. الساعات، نتائج الساعات، هل هي أكبر من 0؟ إذا كانت أكبر من 0 نأخذ نتيجة الساعة ونضيف لها نص مكتوب عليه كلمة ساعة. والموضوع مشابه إذا كانت الدقائق التي انتهت فيها التاريخ أكبر من الدقائق التي بدأ فيها التاريخ، فإذا نعالج عملية الطرح ونأخذ رقم الدقائق. برنامج بسيط جدا، أرجو أن يكون
مفهوم لكم، طريقته سهلة. معكم المبرمج جورج جوزيف قصمصون. نتمنى أن تستفيدوا من هذه الدروس. نلتقي غدا إن شاء الله.